السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غنقدم لكم واحد الوصفة جديدة بزاف كياكلها الصغير قبل الكبير وجديدة اقتصادية اللي هي مسمنة كبيرة بالخضر في الفرن بدون لحوم اللي غتقدمها لنا الوالدة ديالي لالا زهرة. هاد الوصفة سهلة جدا في التحضير وسريعة جدا. ولا بغيتو نشرح لكم 100% تبعوا معنا جميع مراحل التحضير وما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. ودابا نبداو على بركة الله. اول حاجه نحتاجو ليها بصله مشلطه، كروم ولا ليشو مشلط، غادي نحتاجو جوج خيزوات محكوكين، فلفله حمراء مشلطه، شويه د الربيع مقطع، شويه الزيتون مقطع، الزيتون مخلط مع الهريسه، وشويه الليدان هذه اختياريه كتبنن لينا المسمنه ديالنا، اللي ما بغاهاش بلاش، والعطريه بطبيعه الحال ابزار كمون تحميره خرقوم بلدي، والملحه، ونص كاس ديال الزيت مخلط زيت روميه مع الزيت البلديه. دابا ندوزو نطيبو الحشوه ديالنا. اول حاجه ناخدو مقله نديرو فيها نص كاس ديال الزيت مخلط، اللي ما باش يخلط الزيت كتافي غير بالزيت الروميه. من بعد نضيفو البصله ديالنا اللي مشلضه رقيقه، نشحروها مع هاد الزيت، نحطوها مزيان مع الزيت نشحروها. ودابا نديرو العطريه ديالنا، نديرو معلقه ديال التحميره، معلقه ديال الخرقوم بلدي، معلقه صغيره معلقه صغيره، نديرو نص معلقه صغيره ديال الابزار، ونديرو معلقه ديال الكمون. دابا نزيدو الشحمه محكوكه. كما قلت هاد الشحمه ماشي ضروري نديروها، غير هي ما كتبانش المسمنه ديالنا ميدومه نهائيا حيت كندخلوها الفران، بالعكس غير كتعطيها هذيك الرطوبيه وكتبننها. كما قلت هي اختياريه ماشي ضروري نديروها. صافي دابا نخلطوا البصله ديالنا مع العطريه، ودابا نزيدوا الخضر ديالنا، نديروا ليشو ديالنا. بصراحه ليشو كيجي زوين بزاف في الحشوات ديال الخضر، هو سر من اسرار البنه ديال الحشوات اللي يكون فيها الخضر. ليشو مقطع مزيان كيعطي واحد اللذه زوينه بزاف. من بعد نزيدو جوج خيزوات محكوكين، ومن بعد نديرو الفلفله ديالنا حتى هي مقطعه رقيقه حمراء، نقدروا نديرو جميع الالوان حمراء خضراء صفراء، انا اليوم درت غير الحمراء اللي متوفره عندي. صافي نبقاو نخلطوا الخضر ديالنا مع ديك البصله والعطريه. كما عرفتوا هاد المسمنه نديروها غير بالخضر، ما نديروش فيها اللحوم، وكتجي لذيذه بزاف. الاطفال اللي ما كياكلوش لينا خضر ياكلوهم في هاد المسمنه هادي. كما كنعرفوا الدراري الصغار عزيز عليهم المسمن، سيرتو هاد الوصفه هادي بالضبط كتجي لذيذه بزاف وكتعجب الصغير قبل الكبير. صافي دابا نبقاو نحركو الخضر ديالنا. من بعد غادي نزيدو الربيع مقطع رقيق، ودابا نزيدو الزيتون خضر مقطع رقيق. انا هنايا مخلط عندي مع الهريسه، اللي عنده زيتون عادي يزيد يضيف الهريسه، ضروري نزيدو غير شويه باش تبنن لينا المسمنه ديالنا. صافي نبقاو نحركو في الخضره ديالنا حتى طيب لينا وتمازج لينا جميع المكونات. صافي خليوها طيح شويه، ماشي مشكل طيب مزيان حيت مازال تدخل الفران. صافي نخليوها طيب لينا، ودابا ندوزو نعجنو المسمن ديالنا. في هذه المرحله غادي نعجنو المسمن ديالنا بالطريقه العاديه اللي كنعرفو. نديرو
جوج سلايف ديال الفينو او السميد الناعم، ونديرو جوج سلايف ديال الفورس. هاد الكميه اللي غنديرو دابا ديال مسمنه وحده، اللي بغا يدير جوج مسمنات ولا ثلاثه كيضاعف الكميه ديال الفينو والفورس. ودابا نزيدو الملحه ونبداو نجمعوا العجينه ديالنا بالماء البارد. كما كنعرفوا المسمن ضروري نعجنوه بالماء البارد. صافي كنجمعوا العجينه ديالنا وكنعجنوها بالطريقه العاديه اللي كنعرفوا حتى تنحصلوا على عجينه متماسكه ولينه. صافي ومن بعد كنخليوها ترتاح شي 10 دقائق بحال هكاك، ومن بعد غادي ندوزو نعمروها بالحشوه ديالنا. هذه هي العجينه ديالنا من بعد ما درناها ترتاح. دابا ندوزو نقطعوها كويرات ونعمروها بالحشوه ديالنا. وهادو هما الكرات اللي شكلناهم بالعجين ديالنا. تقريبا عطاتنا ديك الكميه 10 الكرات كبار شويه. دابا ندوزو نورقوهم ونعمروهم بالحشوه ديالنا. غناخدو اول كره نبدا نورقو فيها بحال هكا باستعمال الزيت. صافي نورقوها بحال المسمن العادي، نسرحوها مزيان وناخدو الحشوه ديالنا ونعمروها بحال هكا. ودابا نطويوها مربع بحال ما كنطويو المسمن ديالنا العادي بحال هكا بحال هكا، ونقادو مزيان الجناب باش نتحصلوا على مربع. دابا ناخدو الكره الثانيه نسرحوها حتى هي، نورقوها مزيان بالزيت بحال هكا. صافي من بعد ندهنوها بالزيت من نورقوها ونديرو عليها الحشوه الوسط بحال هكا، ونحطو فوق منها هذيك المسمنه الاولى، ولكن نقلبوها نديرو الجهه اللي متينه الجهه اللي غليظه لتحت والجهه اللي رقيقه الفوق، باش نزيدو نمتنوها بالمسمنه الثانيه. صافي نسدو عليها بحال هكا، نقادو من الجناب صافي ونحطوها بحال هكا. ودابا ناخدو الكره ديالنا الثالثه، غادي نورقوها حتى هي مزيان دائما باستعمال الزيت. صافي من نكملوها التوراق ندهنوها بالزيت ونديرو الحشوه ديالنا الوسط. دابا من درنا الحشوه غادي نهزو هذيك المسمنه ديالنا، غادي نقلبوها نديرو الجهه اللي غليظه هي اللي لتحت، الجهه اللي رقيقه اللي باينه فيها الحشوه هي اللي الفوق، باش نمتنو مزيان المسمن ديالنا وما يتحلش لينا. دابا واخا تحل شويه ماشي مشكل، مازال غادي نمتنوه. صافي ونستمروا على نفس الكيفيه، نكملوا جميع الكرات ديالنا باش نتحصلوا على مسمنه كبيره. واحد المساله هنايا مهمه، اننا ملي كيبقاو لينا 3 الكرات الاخرين ما كنعمروهمش الحشوه، يعني انني كنعمرو غير 7 الكرات الاولين وكنخليو هذوك 3 الكرات اللي بقاو لينا كنبقاو نخليوهم خاويين، غير نبقاو نلمطو في المسمنه ديالنا باش تمتن لينا مزيان وما تحلش لينا في الطياب ترتاح. ومن بعد نسرحوها فوق اللاطه اللي غتدخل الفران. من بعد ما دهنا اللاطه وندهنو المسمنه ديالنا حتى هي بالزيت وندخلوها الفران اللي مسخنينو من قبل،
ونخليوها تحمر. كل وحده كتعرف فرانها كيفاش طيب فيه المسمن ديالها صافي، وخليوه يتحمر لينا ويتكرمل لينا وبالصحه والراحه. وهذا هو الشكل النهائي ديال هذه الوصفه، مسمنه كبيره بحجم عائلي. كنتمنى تعجبكم بزاف، صراحه كتجي لذيذه بزاف واقتصاديه جدا، مكونات متواجدين في كل بيت. كنتمنى تجربوها، وإلا عجبتكم الوصفه ديال اليوم ما تنساوش تشاركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.